قرار مفاجئ وهو ان انا هجهز لبطوله احمد علي. البطوله دي من اقوى البطولات، يكاد تكون ان هي اقوى بطوله بتتعمل في مصر، مش مجرد بطوله عاديه، لا البطوله دي بتبقى فعلا صعبه جدا، لان تقريبا عدد اللعيبه المشاركه في البطوله يعني اكتر من 1000 لعيب. الماتش ده المنافسه فيه غير عادله تماما، لان كل اللعيبه اللي بتقف على ستيج احمد علي بياخدوا ستيرويدز منشطات. انك توصل لفورمه طبيعي ده سهل، انما ان انت تنافس في بطولات مش للطبيعيين وانت طبيعي، اعتقد ده اللي مش سهل. جيت ريدي عشان 5 ايام وهكون واقف على اقوى بطوله في مصر، ستيج بطوله احمد علي. بس مش انا اللي هقف عليه، هشارك ب3 لعيبه فيزيك مرعبين. اول بطل اسمه حسين، تاني بطل اسمه محمد، تالت بطل اسمه عبد الله. الابطال الطبيعيين هم اللي هيجهزوا. ال3 طبيعي 100%، وقررنا ان احنا مش نكمبيت في WMBF او بطولات الطبيعيين، لا احنا قلنا هنجرب بطوله في مصر زي بطوله احمد علي، طبعا بطوله قويه جدا، وبعد كده نطلع WMBF، بس ان احنا نكسر رهبه الستيج ورهبه الجمهور الكتير. الفكره في الماتش ده مش ان احنا نكسب او نخسر، على قد ما الفكره ان احنا نطلع بشكل فعلا حلو جدا، لان في الاول وفي الاخر البطوله دي مش للطبيعيين، فان انت تطلع تكمبيت مع ناس مش طبيعيين ويبقى شكلك بالمنظر ده، فده تقريبا من وجهه نظري اكيد ده نجاح. فكره اصلا ان انت توصل لفورمه طبيعي من غير ما تستعمل منشطات دي حاجه يعني قويه جدا. انا محمد عبد الحميد، عندي 26 سنه، بلعب اللعبه دي بقالي حوالي 9 سنين. بدات اللي انا اخد الموضوع لشكل تاني وليفل احترافي لما اشتركت مع كابتن عصام منصور. اللي شجعني ان انا اشترك اونلاين كانت مسابقه النيو يير اللي هو عاملها، اشتركت معاه ولقيت منه اهتمام كويس جدا، من بلان للدايت، من كتاب وصفات للاكل. لو كنت محتاج ابدل اي حاجه في الوجبات كان بيقدر يبدلها لي بسهوله. الحمد لله وصلت لنتيجه كويسه جدا معاه في خلال 3 شهور المسابقه، وقدرت ان انا اخد فيها مركز ثالث. دايما كنت بحس بتطور مع كابتن حسام، يعني انا ما شفتش التطور اللي انا اتطورته في خلال السنه دي قبل كده في خلال 9 سنين اللي انا كنت بتمرن فيهم، وكان الشيب بتاعي حاجه وبقى حاجه تانية خالص. ان شاء الله نشارك في بطوله احمد علي دي طبيعي وانا طبيعي 100%، وان شاء الله هننافس وهنقدر ناخد مركز كويس. معكم حسين مهران، مدرب بنادي ايرون مان الكويت. قررت ان انا اجهز لبطوله احمد علي، فكان الاختيار الاول ليا ان انا اختار مدرب اجهز معاه. فكان الاختيار الاول كابتن حسام منصور، الفتره اللي يعني دايما متابعه وبيعمل انفورميشن رهيب جدا. وبصراحه من اول ما اشتركت معاه يعني بصراحه يعني بالنسبه للفايت وبالنسبه للتمارين كل شيء بالنسبه له تمام، ما بيحسسش اللاعب ان هو يعني كل شيء صعب عليه ولا حاجه، لا بالعكس، ووصلني لمستوى ان شاء الله باذن الله نشرفكم ونشوفه اعلى مستوى في بطوله احمد علي. بنصح اي لاعب عايز يجهز يشترك مع كابتن حسام منصور، بصراحه في قمه التواضع، في متابعه يعني كل يوم في جميع الاوقات، في اي وقت تكلمه بصراحه من المدربين على اعلى مستوى، في كتجهيز، كمتابعه للاعب، يعني اهتمام باللاعب ازيد من اللاعب يكون مهتم بنفسه، هو بيكون مهتم اكتر ومحتاج النتيجه اكتر من اللاعب نفسه. فده شيء يعني احييه عليه، وان شاء الله نشوف كل توفيق وربنا يكرمه ان شاء الله. فخلينا نشوف كده شكلهم عامل ازاي وشكلهم في التمرين عامل ازاي وهيعملوا على الستيج. يلا بينا هنلعب ابر بودي كده، نسخن بس عضلاتنا فوق عشان اعرف اشوفكم وتبص على الاوضاع وبتاع. فجيت ريدي، يلا. احنا طبعا موقفين اي صودا فيها دايت، صح؟ اي صودا دايت موقفينها، ولا بري ورك اوت ولا سبلمنتس، وقف كله وقف. يعني خلاص بيبقى فيها الى حد ما نسبه ميه، فاهم، وصوديوم، واحنا حاسبين الملح بتاعنا فايه، فمش عايزين اي ريسك يعني، فاهم. طبعا احنا ناقص لنا لعيب ده هو عبد الله، برضه هيشارك في فئه الفيزيك، بس الباشا متاخر علينا اكتر من ساعه ونص، دي لظروف خارجه عن ارادته، عشان برضه الشاب جاي لنا من اسكندريه والكاوتش حصل فيه مشكله، قصه كبيره كده بدون الدخول في تفاصيل يعني، بس يعني
هو طالع دلوقتي، فبرضه عشان ينضم للشباب وناخد التمرينه ونبص عليهم كلهم مره واحده ونتمرن على البوزنج كلنا. فبطل اهو جه. طيب احنا هنبوز هنا، تعالوا كده، بسم الله، يلا بينا. طيب نبدأ. انا عايز الفرونت. ماشي، السايد التاني. ظهرنا. turn to the right. فرونت تاني، اخر بوز. ايوه، حاجه مهمه دي تخسرك، ان الماتش اليت. ايه الفرق بين الاليت والبرو ليج؟ الاليت 4 اوضاع، انا بقف فرونت، بعد كده الحكم هيقول لك تيرن تو ذا رايت، يعني هخش يمين اهو، بعد كده تيرن تو ذا رايت تاني، انا بديله ظهري، فانا بلف كده اهو وبشد الظهر، بعد كده يقول لك تيرن تو ذا رايت تاني، فانا بلف كده اهو، بعد كده الفرونت بوز اهو. يعني الاليت انا بقف فرونت، بعد كده يمين في يمين في يمين، برجع تاني في نفس السايكل بتاعتي. انا عايز تخطف عين الحكم، قال لي تيرن تو ذا رايت، عملت كده اهو، هلف اديله ظهري، انا ممكن اعمل له كده، بس ممكن ننزل نجيبها من تحت كده اهي، واجمع واجيب الكريس تاني، تيرن تو ذا رايت، وتفتح الظهر ده يا حسين، افتح على قد ما تقدر بالظبط كده، وقرص هنا شويه، هو ده. اسحب بقى سحبه ارضي، اسحب سحبه واحده، ايوه، افتح بقى قوي، هو ده. تيرن تو ذا رايت، نجم نجم، تحفه. تيرن تو ذا رايت تاني، ايوه، تحفه، سحب ارضي، جميل قوي. يلا تيرن تو ذا رايت تاني، ايوه، اسحب على بطنك، نجم. فرونت بقى، الله، حلو قوي، 100 100، جامد. تيرن تو ذا رايت، نجم نجم، تيرن تو ذا رايت، ايوه، جمع، اسحب السحب الارضي، ايوه، بين له ان انت مجنزر من هنا، فاهم؟ حلو. سايد، مد رجلك، تحفه. اتمرن مع كابتن حسام، هو طبيعي بس واخد استرويد. ده طبيعي بشكل مش طبيعي. ماتش احمد علي هو تجربه لينا وتيست شكل الستيج بالجمهور بالرهبه، عشان ان شاء الله هنطلع WNBF، عشان تعرفوا فعلا تنافسوا في حتتكم. فسواء احنا كسبنا، احنا خسرنا، احنا حصل ايا كان، انت تاكد ان من جواك تقوى حد على الستيج. بالتوفيق يا رجاله، ان شاء الله استنونا يوم الخميس 17/10، واحنا بنقيس الطول وبنشوف الرقم، ويوم 18 البطوله. دعواتكم للرجاله، وزي ما انتم شايفين ايه، الشباب خلاص، ربنا معاكم. سلام.